قضينا اخر اسبوع نقعد ساعة بال10 الصبح وننام ساعة بال5. ليش تكذبين؟ كنت تنامين اكثر مني. نطمي. اول شيء نبلش بالتراكات، طبعا يا موديل تاخذين؟ هذا ابو الريش كلش يشتز، هذا الحني يموت كل Hello Kitty، وراح اخذ هماتين قطعه من هذا الموديل. الاكسسوارات هنا ما لحقنا نرتبهم، فاني راح اخذ هاي، شوفوا ايش قد حلوه. خذ هذا. اصبغ كوتة، راح اصبغ شعري واصبغ حواجبي. بنات، على اشقر، حب الشقارات. اني محتارة اخذ عطر شعر، هذا باقي اخر قطعه حرفيا، العطر مال تفايح وثابت، لو اخذ مخمريه جنون المسك وياها ال splash مالتها رجعوا وتوفروا. انا اختي تاخذ قطعه، انا اخذ قطعتي. انا راح اخذ صبغ اظافر 352. اني راح اخذ لون nude اللي هو هذا ويا. انا واختي راح نطلع البيج كسر. طبعا المحابس باقيات بس هذول يخلصوهم البنات. ايه، شوفي، راح اخذ هذا، خلينا نشوف يصير علي. لقيت ال 18 حجم كبير علي، فاخذت ال 17. بنات، انا اخذت هذولي طبعا النزاكه. شنو ماخذه قطعتين. وهسه قسم المكياج، اكثر قسم يحبوه كل البنات. حمرة فلورمر متوفرة درجة 003 و013، واني راح اخذ هاي الدرجة. باعوا هذا اللون ايش قد يقطع. راح اخذ من هاي بديل ديور كل الالوان، لان هي اخذت وحده ب10، انا هاي الوحدة ب3. سكتتني اللي على الالوان تقطع. اختي هنا لزقت القسم المكياج، صار لها ساعة تختار. تعالوا اراويكم انا ايش راح اختار على ما تكمل. بنات، اخذت هذا السيروم XSY، انا صار لي فوق السنتين عليه. بنات، هذا ما اغير. اخر شيء راح اخذ مرطب ايفيلاين، بنات، يشيلكم هذا كل التصبغات وترطيبه عميق. انا هم راح اخذ قطعه. حبوا هنا 10. قيموا لي غراض اختي لو غراضي من 10. بنات، اختي نزلت جوا، فاني اخذت شامبو مكيف Healthy Shop لانه ما عندي بدون هي ما تدري. راح اخليه هنا ونشوف صدمتها.